وبعد أدعو الخطيب التالي هارون الرشيد في الصف الثالثة من الثانوية أن يأتي ويختم حول الموضوع الشهادة. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض ثم استوى على العرش وهدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، واشهد أن لا إله إلا الله واشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. رئيس الحفلة الموقر والإخوان الكرام، إني قد تلوت أمامكم آية من سورة البقرة، وأريد أن أقدم حولها كلمات عديدة أمامكم. أيها الحاضرون الكرام، الشهادة هي النعمة الجسيمة التي تمناها سيد القرنين محمد العربي صلى الله عليه وسلم بهذه الألفاظ التي جاءت فيما رواه البخاري رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لوددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أبواب الجنة تحت ظلال السيوف. والشهادة هي الهدف المنشود والغاية الحقيقة الوسيلة التي جعل حنينها الصحابة مضطرين إليها، فخاضوا في المعارك والحروب كي تجمعوا كاس الشهادة وفقدوا أنفسهم إلى ربهم، لأنهم كانوا على علم جم أن منزلة الشهداء عند الله رفيعة جدا، كما أشار إليه القرآن الكريم بقوله: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال الله تعالى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.